Yeah, reset. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طان الرجيم. الشيطان الرجيم. طان الرجيم. الشيطان الرجيم. نرجيم. الرجيم. نرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. رب العالمين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك not ما stretch meme. مالك يوم الدين. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك إياك نعبد نعبد وإياك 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 نستعين. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا اهدنا الصراط صراط yeah, this is ta, okay? Bold it in Quran as well. Not ta. Ta comes with two dots. صراط صراط صرا را will stretch. صراط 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 المستقيم. المستقيم. صراط الذين صراط الذين صاد with كسرة. صراط صراط الذين الذين ذال read lightly. الذين أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. أنعمت أنعمت عليهم عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير غير المغضوب المحبوب ذوب ذوب عليهم عليهم ولا الضالين. ولا الضالين. آمين. آمين. Yeah, that's enough. Okay. Okay. Take care. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام. Bye bye.